بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الكريم. أما بعد، أعزائي المشاهدين، مرحبا بكم في فيديو جديد وموضوع جديد على قناة ديفيم، قناة التنمية وتطوير الذات. أعزائي المشاهدين، اليوم جئتكم بفيديو موضوع جديد، وهو كيف تكون كاتبا مبدعا عبر معادلة ملك. كيف تكون كاتبا مبدعا عبر معادلة ملك. هذه المعادلة التي تتكون من 3 أحرف، إذا طبقتها في مجال إبداع، في مجال كتابة، تستطيع أن تكتشف أهدافك وتكتشف مواهبك، وتكون لك خطة وطريقة نحو التميز الإبداعي، وأن تكون كاتبا له حضوره الثقافي، وله بصمته الإبداعية، وله تأثيره على مجتمعه. أولا عزيزي المشاهد، هذه المعادلة، الحرف الأول هو ماذا. من معادلة ملك هو ماذا. ماذا تريد أيها الكاتب المبدع؟ ماذا تريد من خلال كتاباتك؟ هل تريد الإنجاز وتحقيق الذات؟ هل تريد التأثير؟ هل تريد الشهرة؟ هل تريد أن تكون كاتبا عالميا يتحصل على أعلى الجوائز؟ هل تريد أن تكون كاتبا يزور دول العالم وتكون له شهرة كبيرة تتحدث عنه وسائل الإعلام ويكون نجما من النجوم؟ فأنت حدد عزيزي المشاهد ماذا تريد. والكثير من هذه الإنجازات، الكثير من الكتاب يكتبون ليس بشرط الشهرة والمجد، وإنما الإنجاز بحد ذاته هو يحقق السعادة. حتى الدراسات النفسية والدراسات في هذا المجال يقول لك أن أعظم شيء يحقق سعادة الإنسان هو أنه منجز. فأنت إذا كنت كاتبا وله كتبه وله مؤلفاته، فهذا بحد ذاته يعطيك السعادة ويعطيك الراحة، وأنك إنسان له منجزات وله مؤلفات وله كتابات يقرأها الناس ويتفاعلون معها. فماذا؟ أنت حدد، طرح هذا السؤال: ماذا تريد من الكتاب؟ ماذا تريد من هذا الفن؟ ماذا تريد من هذه الموهبة؟ أنت حدد الإجابة عن هذا السؤال. ثم لماذا؟ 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 كما قلنا في البداية، لماذا أنا سأكون كاتبا؟ لماذا أكون روائيا أو قاصا؟ بالإضافة إلى ما تحدثنا عنه، من أجل أن تكون لك رسالة في الحياة، من أجل الإنجاز، من أجل أن ترفع ربما أمتك، لأن كثير من الكتاب العالميين الذين تحصلوا على جائزة نوبل حتى وهم من دول ربما دول صغيرة، ولكن بلدانهم صارت دول معروفة عالميا. فلماذا أنت اخترت هذا الطريق؟ لماذا أنت اخترت هذا الفن دون الآخر؟ لماذا تكتب؟ ولماذا تبدع؟ ولماذا تخرج هذه المكنونات الذات وربما في وسط من القحط الثقافي وفي وسط من التجاهل؟ فهذا الإجابة عن هذا السؤال أيضا يجعلك تخطو خطوات نحو طريق الإبداع. ثم الحرف الثالث من هذه المعادلة هو كيف. هنا تأتي المهارة، طريقة. كيف أكتب؟ كيف أصل إلى أهدافي عن طريق هذا الفن الذي اخترته؟ هنا المهارة والطريقة. هنا ينبغي على الكاتب المبتدئ، الكاتب الشاب الذي يملك موهبة ويملك قدرة، ينبغي عليه أن يقرأ كثيرا، أن يقرأ في الفن الذي يكتب فيه. إذا كان يكتب شعرا فيقرأ عن الشعر العمودي وعن الشعر الحر، ويقرأ عن شعر التفعيلة، ويقرأ عن الموسيقى الشعرية، ويقرأ عن الأوزان، ويقرأ كذا، فيكتب وفق هذه المقاييس. فليخربش كلاما ويضع في الأخير قافية: كلام، سلام، هيام، آلام، ثم يقول لك أنا شاعر. أو يكتب خاطرة ويقول لك أن هذه قصة قصيرة. أو يكتب نوع من السرديات، من الخواطر هكذا، يقول لك هذا عمل روائي. فكل فن له
فنياته وله مقاييسه، فينبغي على الكاتب الشاب أن يتقن هذا الفن، أن يقرأ فيه وأن يقرأ لكبار الكتاب الذين كتبوا في هذا الفن. فإذا كنت تكتب الرواية اقرأ الكتاب العالميين في هذا المجال، إذا كنت تكتب قصة قصيرة اقرأ في هذا المجال، وهكذا. فأنت تملك الموهبة وتملك القراءة الثقافة وتملك الدربة. حاول أن تكتب كل يوم، وهذه نصيحة كل كتاب العالميين. كل كتاب العالميين ينصحون أي كاتب سواء كان شابا أو كان كاتبا كبيرا أن يدرب نفسه على الكتابة اليومية مثل العضلات. فإذا كان الرياضي لا يمارس الرياضة ويبقى مدة لا يمارس الرياضة فجسمه يترهل ويضعف. كذلك الكتابة، إذا كنت أنت لا تكتب إلا مرة في الشهر أو مرة في السنة فهذه الموهبة ربما تضعف وتتضاءل. فحاول أنت دائما أن تكتب يوميا ولو سطرا أو سطرين. فعزيزي المشاهد، باختصار أن هذه المعادلة معادلة الملك، ماذا ولماذا وكيف. قلنا ماذا يعني ماذا تريد من هذا العالم الإبداع، ماذا تريد من خلال هذه الكتابة، من خلال هذه الموهبة، ولماذا اخترت هذه الموهبة، اخترت هذا الفن الروائي، لماذا اخترت هذا الطريق، ثم كيف تكتب وكيف تسوق لكتاباتك وكيف تختار الطريقة المناسبة لتنشر كتاباتك، وحتى أيضا إذا طورنا الأمر كيف تؤلف كتابا فتدخل ضمن كيف. بهذه المعادلة البسيطة، المعادلة الوجيزة، هذه المعادلة إذا طبقناها عزيزي المشاهد على مستوى التأليف، مستوى الكتابة، تستطيع أن تنجز وأن تكون كاتبا متألقا. فبارك الله فيك وجزاك الله خيرا. عزيزي المشاهد، دعم هذه القناة بالاشتراك حتى يأتيك كل جديد.